اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من قناه زيتونه التامين. طبعا الفتره اللي فاتت ناس كتير بتسال عن الشغل في مجال التامين، خاصه ان بعد ما نزلنا الحلقه اللي فاتت وهي عن الشغل في شركات التامين، وهسيب لك اللينك بتاعها تقدر تشوفه في صندوق الوصف. لقينا ان عليها نسبه مشاهدات عاليه جدا، وصلت 19000 وداخله على ال 20000 مشاهده، ورسائل كتير طبعا بنشوفها بتجيلنا على الماسنجر وبتجيلنا على الواتساب، كلهم بيسالوا عن الشغل في مجال التامين. فالكلام اللي اتكلمنا فيه قبل كده كان محوري شويه، يعني كانت رؤوس مواضيع وبنتكلم عنها. فالنهارده لازم ارجع واعرفك بقى كل حاجه بصراحه كده. اتكلمنا في المره اللي فاتت عن المرتبات، واتكلمنا عن المرتب ده بيكون بيجي لك بناء على تارجت، ولا بيكون مرتب ثابت، ولا الشغل بيجي لك ازاي، الشغل وطبيعه الشغل في الشركه، وشغلك بتدخله في شركه معينه ولا فين. طيب المره دي بقى هنتكلم عن ايه؟ هكلمك بصراحه كده، علشان انا شايف ان الفتره دي فتره اقتصاديه صعبه. فالكلام ده والله من قلبي خالص، انا مش محضر الحلقه دي نهائي. تمام، انا جاي لك المره دي علشان اعرفك بقى او اعرفك، خاصه ان في نسبه كبيره قوي من البنات هي اللي بتدور على الشغل، ونسبه ممكن قليله اللي ممكن بتتواصل معايا من الشباب اللي بيكونوا ستارت اب ولسه متخرجين. فطبعا هو عايز يبدا في الشغل ومتحمس وعايز يشتغل، فطبعا بيصطدم بالواقع. بيجي له في سكته الشغل في شركات التامين. اعذروني النهارده انا ممكن اطول عليكم، لو انت مستعجل اطفي الفيديو خالص وبلاش ان انت تسمعه. فانا النهارده انا ما اعرفش الحلقه ممكن تقعد 10 دقائق، ممكن تقعد ربع ساعه، ممكن تقعد نص ساعه، انا مش هقدر احددها، لان في كلام كتير لازم يتقال بصراحه النهارده. فلو انت مش يعني عايز تروح تجرب بنفسك انت وتقعد سنه واثنين وثلاثه تضيعهم على الفاضي وبعدين تبقى تكرر، مفيش اي مشكله. عايز تضيع من وقتك تلت ساعه ولا ربع ساعه تعرف فيهم يعني واحد جاي لك من المستقبل بيقول لك هو بقاله 6 سنين في الشركه، 5 سنين في الشركه، فالنهارده جاي لك اوضح لك كل اللي انا مريت بيه. ولو انتوا عايزين تعرفوا البدايه بتاعتي في الشغل في شركه التامين، انا بقى كوجدي داوود، ممكن تكتبوا لي في التعليقات تقولوا لي، ممكن اعمل لكم حلقه ان شاء الله مفصله اقول لكم بدايتي في الشغل كانت عامله ازاي. بس مش هطلع بالحلقه دي غير لما الناس هي اللي تقول لي. خلينا بقى نرجع لكلامنا. الفترة دي ناس كتير بتدور على الشغل سواء في شركات التأمين أو في أي مجال. فطبعا شركات التأمين علشان فاتحة زراعتها للناس كلها وبتستقبل أي عدد من الناس، بغض النظر عن ان التيرن اوفر في مجال التأمين عالي جدا. يعني ناس كتير بتدخل وناس بتخرج وناس بتيجي وناس بتروح، وناس ثابتة، في ناس ثابتة في المجال اللي هي كانت بدايتها صح. فانا هعرفك البداية الصح النهاردة، اعرفك تبدأ منين علشان ما تضيعش وقت كتير، وممكن تلاقي ان مجال التأمين اصلا مش مناسب معاك. فعشان ما تضيعش انت وقت وتروح تعمل انترفيوهات وترجع تتدرب وترجع تنزل للواقع فما تلاقيش عملاء، ما تلاقيش شغل. فانا هعرفك لو انت ينطبق عليك الكلام اللي انا هقوله، انت هتعرف في نهاية الحلقة دي لو كان الكلام ده ينطبق عليك ولا ما ينطبقش، عشان ما تضيعش وقتك. فخلونا بقى نطلع انترو، وبعدين نرجع ان شاء الله نكمل معاكم. لو لسه ما تعرفونيش او اول مرة تشوفوني، انا وجدي داوود ودي قناتي زيتونة التأمين. خليكم معايا. اهلا وسهلا بكم مره تانية. طبعا السبب الاول والرئيسي اللي مخلينا النهارده ان احنا نعمل الحلقه دي هو ان الناس مش مدركه برضه، يعني مش فاهمه ايه هو مجال التامين. وممكن داخلين مفكرين ان هم هيقبضوا مرتب ثابت كده وخلاص يعني. فخلونا برضو نتكلم، خاصة ان انا عارف ان الظروف الاقتصادية صعبة اليومين دول، وعارف ان في ناس خرجت، والناس اللي بتسمع النهاردة الحلقة دي وهتسمعها للاخر هي الناس اللي عايزة الخلاصة، الناس اللي هي عايزة تبقى مطمنة. فخلوني كده ارد لكم على بعض الاستفسارات، او اسمعكم وهعرض لكم برضو على الشاشة دلوقتي الاستفسارات اللي جات لي كلها بخصوص الشغل. طبعا ده كل واحد فيهم ظروفه غير التاني. تمام، فخلونا بس كده نشوف. بيقول لي السلام عليكم، انا بتابع حضرتك على اليوتيوب، انا كنت عملت انترفيو وكلموني امبارح واتقابلت وكده شركة كذا. تمام، انا بحب الشغل جدا بس قلقان خايف اسيب شغلي وارجع اندم. يعني هو واحد بيحب شغله
وخايف ان هو يسيبه وبعدين يرجع يندم تاني، وده حقه. ودي طبعا نقطة مهمة. يعني الكلام اللي انا هقوله النهاردة على فكرة، الشرح ده كلام هينطبق عليك انت كمان، فلما تسمعه ركز فيه قوي، لان ممكن يكون ظروف الشخص ده زي ظروفك انت بالظبط. طيب الراجل ده بيقول لي انا عملت انترفيو، بحب شغلي انا اللي انا شغال فيه دلوقتي، بس عايز اغير الكارير بتاعي وان هو يشتغل في شركة تأمين. يعني بيقول لي انا بشتغل بمرتب ثابت طبعا حاليا، لكن في شركة التأمين المرتب مش ثابت، يعني ممكن اقبض 1800 لو انا ما حققتش تارجت في 3 ايام. يعني بيقول ان في 3 ايام تدريب مجاني في الاول اللي هم قالوه له يعني، ومعايا ورقة كده اتشرح لي فيها، بس انا الصراحة مش فاهم قوي وهبعتها لحضرتك، وهو بعتها لي. تمام. وبيقول لي ان هو اتقبل في شركة كذا. طيب الكلام ده، النقطة دي بالذات، اللي هو واحد شغال فأكيد هو عنده التزامات وعنده أسرة، فلما يسيب شغله هل شركة التأمين هتعوضه دايركت بالمرتب اللي كان بيقبضه هناك؟ يعني علشان ايه؟ عشان بس ما تجازفش. انا مش عايز الناس تجازف. طبعا انا اتحطيت في الظروف بتاعت الناس دي، الراجل ده نفس ظروفي انا، يعني انا وجدي داوود اهو اتحطيت في نفس الظروف دي لما كنت ببدأ ان انا اشتغل في شركة التأمين. طيب الراجل ده في الوقت ده هيقدر يلبي التارجت بتاعه ويقدر ان هو يحققه ويقبض المرتب على الاقل اللي هو كان بيقبضه في المرتب في الشغل اللي كان بيشتغله قبل كده؟ اولا كده مش هينفع. يعني مش هينفع ان هو يسيب شغله علشان ان هو يشتغل في شركة التأمين، الا بقى لو هو داخل ومعاه شغل كتير، فهيقدر ان هو يمشي الحركة بتاعته على طول والعجلة هتدور. طيب انا راجل لسه رايح افهم، اصلا انا ما عنديش اي خبرة، ما عنديش اي معلومة، يبقى اذا اخليني في شغلي زي ما انا وما انتقلش منه غير لما على الاقل اجيب من المرتب بتاعي اللي انا بقبضه في الشغل التاني ده. ساعتها اقدر ان انا اقول له باي باي، واقدر ان انا اشتغل في شركة التأمين وانا مطمن. طيب في الايام اللي احنا فيها دي طبعا مش هينفع. طيب خلونا نشوف برضو رسالة تانية. الاستاذ سين بتقول ان لو سمحت بعد اذنك اتقابلت في شركة كذا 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 وما قالوليش طبيعة الشغل ايه ولا هجيب داتا العملاء منين. كل دي اسئلة بتدور في ذهنك، ان انت لما تشتغل في شركة التأمين هل الداتا شركة التأمين هي اللي هتديها لك كده وتقدمها لك وتقول لك اعمل كذا كذا كذا، ولا انت اللي هتتحرك انت وانت اللي هتبذل مجهود وهيكون عليك عبء الداتا وتجيب العميل وكلام من ده؟ بصوا دي كلها ظروف شخصية ممكن تختلف من شخص للتاني. ازاي؟ ممكن ان ربنا يكرمك مثلا ب المدير بتاعك يكون نشيط وعنده مثلا ان هو النهارده هنروح في المكان ده، او يا استاذ محمد احنا هننزل النهارده المكان ده انت والاستاذ كذا والاستاذه كذا انزلوا فيه وان شاء الله ربنا هيكرمكم باذن الله. طيب بناء على كده هو اصلا مدربكم ومفهمكم هتعملوا ايه، ومنزل ممكن كمان معاكم واحد قديم تكتسبوا منه خبرة حتى لو هتاخدوا شغل اقل منه. يعني ما تبصش في الاول للشغل، ما تبصش للكلام ده. يبقى اذا هو دي داتا في حد ذاتها، دي داتا ليك، معلومات شخصية انت بتعرفها، لان اللي انت بتتدرب عليه غير الواقع اللي انت بتنصدم بيه. ففي ناس بيقولوا ان هم اتدربوا كويس قوي وان هم عملوا انترفيو وان هم خلصوا كل حاجة، بس لما جم ينزلوا للشغل طبعا اتصدموا بالواقع، ولو ان الواقع يعني صعب في الشغل وناس كتير بتصدمهم والاعتراضات اللي بتقابلهم والكلام ده كله. فحتة ان انت تجيب داتا، اولا في نقطة كده الناس بتغلط فيها كلها، ان هي بتروح تجيب ارقام وتقعد تكلمها في التليفونات، وده بنسبة 98% مش مرغوب خالص فيه، خاصة في شغل التأمين. لو ممكن مثلا شغل اللي هو الريل استيت، العقارات والحاجات دي، ممكن يكون افضل بكتير في النقطة دي. لكن كشغل التأمين ده واحد انت عايز تعرف ظروفه ايه، واحد عايز تعرف عنده كام عيل، وعايز تعرف هو شغال ايه ومرتبه كام وزوجته شغالة ولا مش شغالة، وعايز تعرف عنه حاجات كتير. هل ينفع يعني حط نفسك انت كده مكان العميل، هل لو واحد اتصل بيك وقال لك هيسألك على ده الكلام ده كله، هل انت هتجاوب له عليه كده بسهولة، ولا انت هتصدمه او هتقول له انك مش فاضي وهتعتذر له؟ هو ده نفس
الموضوع بالظبط. فحاول ان انت ما تحطش نفسك في النقطه دي. طيب الشغل بيجي ازاي؟ برضو ما انا هقول لك المشكله واقول لك ما تعملش وهقول لك الحل. طب الحل في الوقت ده ايه؟ انت بتنزل تشتغل، تمام، وبتقعد مثلا مع الاستاذ محمد، خلاص خلصت الاستاذ محمد التامين او قال لك هفكر حاجه من الاتنين. طيب هو دلوقتي قال لك ان هو موافق وهيعمل التامين فعلا. طيب عملت له وثيقه التامين، وانت بتسلمه وثيقه التامين بتاخد منه ترشيحات للعملاء، الناس اللي هي القريبه منه، اقرب اتنين ليه او اقرب ثلاثه ليه. آه، انت عارف ان هم ظروفهم نفس ظروفه وهيأمنوا يعني بنسبة 90% هيوافقوا، لان هو بيكون عارف شخصياتهم قبل ما بيدي لك اي بيانات عنهم. طيب بالتالي انت بتكلمهم: انا الاستاذ وجدي محمد، وجدي داوود من شركة مصر للتأمين، بنعرض على حضراتكم برامج التأمين، وانا مكلمك من طرف الاستاذ كذا كذا كذا، او مش عايز تقول الاسم حسب الرغبة. طيب في الحالة دي بيكون نسبة ان هو يتقبل الموضوع 90%. متخيلين؟ انت في واحد كنت 98% مش هيوافق، طيب في واحد 90% هيوافق، اللي هو مين؟ اللي هو الشخص اللي بناء على ترشيح له. طيب برضو لازم تبقى انت عارف ومتأكد ان الشخص اللي انت خدت منه الرقم ده شخص له ولاء قوي عند الشخص ده، فبالتالي هيقدر ان هو ايه يستجيب معاك، مش شخص اول ما يسمع اسمه هيدعي عليه. طيب يبقى اذا الكلام ده برضو الترشيح بيبقى محتاج ثقة، بس هي دي الطريقة الوحيدة الفعالة اللي تقدر تعمل بيها شغل. طيب بناء عليه لو برضو المعارف برضو، يعني المعارف ديت نقطة مهمة جدا. دايما كان المدير بتاعي يعني الله يصبحه بالخير كان دايما بيقول لي ايه: الشجرة اللي ملهاش جدر ملهاش فروع. فانت جذورك فين؟ في المعارف، دايرة المعارف القريبة منك قوي، اللي هي الناس اللي حواليك. شايف الناس دي مقتنعين بيك انت كشخص، وعارفين ان انت اول ما تقول لهم انا اشتغلت في الشركة الفلانية والشركة دي بتقول واحد اتنين تلاتة وممكن تساعدك انت وتعمل لك ايه بالظبط، فبالتالي هو اقتنع بيك فخلاص هو مقتنع بيك اصلا من قبل كده، فاي حاجة انت هتعرضها عليه هو مقتنع بيها هي كمان. فهل هيقدروا يكتسبوا الثقة بتاعتك؟ ممكن تجرب كده مع نفسك. تمام، يبقى اذا كده قلت لك ايه على الاقل يعني اول حاجة انت ممكن تعملها. طيب يبقى اذا دي البداية في شغل التأمين، عشان بس يعني ايه يعني اقل البدايات دي البداية بتاعتك. طبعا لما عميل يرشحك لعميل، فالعميل اللي انت رحت له كذلك هتاخد منه ترشيحات، يبقى اذا الاولاني انت واخد منه 2 3 وكل واحد من الثلاثه دول انت خدت منه 2 3 كمان، فطبعا الدايره بتاعتك هتزيد وهتقع في الحلو وهتقع في الوحش والدنيا هتشتغل معاك والعجله هتدور. ومش مهم الكل اللي انت تروح لهم يامنوا، المهم ان انت عرضت عليهم، اكتسبت ثقه في نفسك، وان انت زودت خبراتك وخدت اعتراضات ورحت ان انت رجعت للمدير بتاعك وسالته فيها. فلما هتروح للعميل الجديد اللي بعد كده انت بقى عندك معلومة. هو ده شغل التأمين بالظبط. طيب خليني برضو هنتقل معاك على نقطة كمان. انا زي ما قلت لك انا مش محضر النهاردة، بس هو الكلام بقى هيجيب بعضه. ف لو انت كده فكرت ان انت تفتح مشروع، ماشي، اقل مشروع النهاردة ممكن يكلف كام؟ ممكن يكلف له مثلا 10000، اقل حاجه 15000. ده لو انت بتبدا مشروع صغير بسيط جدا، اللي هو حاجه مثلا اونلاين كده وهتبيعها اونلاين. طيب انت عايزك ان انت تعتبر ان الوظيفه بتاعتك في شغل التامين دي هي دي المشروع. هل انت، عشان الناس اللي بتسالني وتقعد تقول لي مثلا ايه يا استاذ وجدي طب احنا مرتبنا هيبقى كام؟ طب مش هينفع برضه يعني ما بحبش ان انا يعني ايه اصد اي حد، خاصة طالما لقيته مش فاهم. طيب وانت لما بتيجي تفتح مشروع مهما صرفت عليه، لو صرفت 100000 لو صرفت مليون، هل بتبقى عارف هيكسب كام؟ هل بتبقى عارف الناس هتتقبله ولا لا؟ هل انت عارف رزقك ربنا هيرزقك اخر الشهر بكام؟ طيب هو ده ينطبق بالظبط على الشغل في شركة التأمين. شغل في شركة التأمين حتى لو قالوا لك انت مرتبك الثابت 1000 جنيه، هل ده يزعلك انت في حاجة؟ انت تزعل فعلا على نفسك لو الدنيا ايه، لو العجلة ما دارتش معاك. حاجة من الاتنين، ممكن ربنا مش رايد لك انك تشتغل في الوظيفة دي عشان انت سايب لك مكان احسن لسه ما وصلتلوش،
وبس انت اتكعبلت في الاول كده في شركه التامين، خدت معلومه عنها. يعني مثلا في ناس يعني ما تعرفش حاجه عن شركه التامين دي اصلا، يا عم اعتبر انك اكتسبت خبره، بس بعد كده دخلت على ليفل تاني وده اللي ربنا قاسم لك فيه الرزق. طيب مثلا في واحد بقى تاني ممكن ربنا يرزقه في المجال ويقدر ان هو يحقق فيه، فمش لازم انت يكون عندك معلومه سابقه. طيب انا دلوقتي كشغل مثلا الخاص بتاعي، انا بعتبر ان شغلي في التامين ده المشروع الخاص بتاعي. طيب العميل ربنا بيكرمني مثلا معاه، وطبعا بيكتسب الثقه فيا قبل ما ابيع له اي حاجه، وانا بعتبر عايزك ان انت يعني ايه، تسويقك لنفسك انت الشخصي في شغل التأمين اهم بكتير جدا من المنتج اللي انت ايه، اللي انت هتسوق له. سواء هتعمل وثيقة كذا، وثيقة طبية، وثيقة صحية، وثيقة لايف، وثيقة سيارات، وثيقة ايا كان المنتج، لو قيمته ايه، لو انت نفسك العميل ما كسبكش انت الاول، وانت ما يعني ما كسبتش ولاءه ليك، فبالتالي مش هتعرف تبيع له اي حاجه. فممكن تخلي قعده السيلز دي كلها ان انت عايز تبيع للعميل، ممكن تقعد ساعه مثلا. انت الساعه دي ممكن ساعه الا ربع بتتكلم في حاجات بعيده خالص عن التامين، وربع ساعه هي اللي ممكن تبيع فيها تامين. متخيل كل الحوارات الجانبيه دي بتوطد العلاقة بينك وبين العميل، وبتخلي العميل يكتسب الثقة فيك، وانت كمان بتبقى يعني زرعت جذور فيه قوي، ان انت خليته تشبع منك. هو طبعا العميل في بعض العملاء عايز يعرف الشخصية اللي قدامه ده بيكذب عليه ولا لا، عايز يعرف الايجنت اللي قدامه ده اللي هو مسؤول التأمين اللي قاعد معاه ده فاهم ولا مش فاهم. هتلاقي كتير من العملاء، انواع العملاء كتير جدا بتحاول ان هي تخليك تتكلم. يعني في عملاء كتير عايزاك تتكلم. ف يعني دي نقطتين مهمين قوي، ماشي، اللي هي نقطة ان انت شغلك في التأمين هتعتبره ايه. انا بالنسبة لي انا بقول لك انا بعتبره ان ده مشروعي الخاص بيه، يوم بيزيد عن يوم عن يوم عن يوم. طيب انتوا عارفين اول مرتب انا قبضته كام؟ يعني انا الشخصي انا كوجدي اهو، والله كان تقريبا حوالي 700 جنيه. ماشي، يعني كان حتى في اليوم ده لان انا كان شغلي في اخر الشهر، فعلى ما قدمت حاجه بسيطه بس والشهر كان جه، ففي الشهر اللي بعده انا قابض 700 جنيه. ده اول مرتب انا قابضه، انا فاكره لسه لحد النهارده. وتاني مرتب انا كان بالنسبه لي انا بقول لك انا 1400 بعتبره جنيه، ان ده اللي بعده مشروعي كان الخاص 2800. يوم والله بيزيد فاكرهم عن لسه يوم لحد عن يوم النهارده. عن يوم. فاذا طيب في تزايد اهو. انا يعني اذا انا ما قلتش في الاول بقى ايه انا قبضته كام. يا استاذ فلان على مديري، يعني يا استاذ فلاني انا، طب انا هاخد كام، مرتبي كام، هو فهمني. خاصة ان الشغل اللي انا كنت شغال فيه اثناء ما انا كنت ببدأ التأمين كان اصلا شغله تارجت، مش شغل سيلز ولا اي حاجة. هو كان شغل حاجة خاصة تاني بيا، كان شغل حر خالص، بس كان معتمد على التارجت. اشتغلت بتلاقي، رحت الشغل بتشتغل، ما رحتش ما بتشتغلش، فبالتالي ما دخلكش فلوس. فانا كنت فاهم، وانا كنت ازعل قوي اصلا لو كنت لقيت ان الشغل اللي انا هشتغله ده هقبض في اخر الشهر 2000 ونص ولا 3. طيب انا، ومع اني ممكن ما استحملش بقى لو انا واحد تاني اقول انا ممكن اقبض 700 جنيه ولا 1000 جنيه، لكن مش هيدور عمري في بالي النقطه دي، لان انا فاهم ان في حاجه اسمها تارجت، والتارجت ده يعني بالحته، عامل زي الشغل اللي هو ايه بالحته. انا بشتغل بالحته، كل ما اشتغل اكتر كل ما اجيب اكتر، وده اللي انا كنت فاهمه قبل ما انا اشتغل. عشان كده ايه تقبلت الموضوع. طب انت ما تقبلتش الموضوع ليه؟ علشان انت مش عايز تفهم نفسك النقطه دي، فبتتعب نفسك وبتتعب الناس اللي حواليك، ان هم بيستحملوك على الفاضي. ما انت ممكن تروح تشتغل على الفاضي وما تحققش شغل، فانت ضيعت وقت. وبتتعب الناس اللي انت شغال معاهم، كل يوم عمال تسالهم في نفس الاسئله نفس الاسئله، وهتلاقيهم بيتهربوا منك. ما هم مش عايزين يقولوا لك ان انت لو ما اشتغلتش مش هتقبض، مش عايزين يقفلوك. مش معنى كده ان هم بيتهربوا منك ان هم ايه بيخبوا عليك حاجه، هم مش بيخبوا عليك اي حاجه. انا الكلام اللي انا بقوله لك النهارده ده انا بقوله بصراحه للناس كلها، لان بيجي لي شاب ستارت اب او زوجه، الزوجه دي عليها التزامات، شايفه ان زوجها مثلا عليه عبء مثلا مادي كبير، وان هو مثلا
المرتب مش مكفي وكده، فهي فكرت ان هي تنزل تشتغل. فهي مش عايزه تنزل تضيع وقت، مش عايزه الشهر يعدي عليها وهي ما عملتش اي حاجه. فبالتالي بيدوروا على الشغل اللي فيه فلوس ثابته يعني بنسبه كبيره. تمام. فلما يفهموا الشغل من اولها، وافق ما وافقش، يبقى هو اختار الطريق اللي هو شايفه صح على طول. انا ما ضيعتلوش وقت وما عملتش نفسي انا كمان مشكله بعد كده ان قعدته جنبي، وبعد كده هيحاسبني على الوقت ده وهيقول ان انا ضيعت له وقته. فانا بفهمه الاول علشان ان هو يشتغل وهو مدرك لقدام. انا مش بحب ان الشخص يبقى شايف تحت منه بس، انا احب الشخص يبقى شايف نفسه بعد سنه. يعني بعد سنه انا خلاص والله انا عارف ان الشهر الجاي لو انا ما اشتغلتش انا عارف ان هيحصل معايا كذا. فبالتالي بيشتغل وربنا بيكرمه وبيرزقه. ناس كتير بدأت، ويمكن معلوماتها على فكرة في التأمين صفر، تبقى قاعدة مع العميل وبتتصل مثلا عليا، بتتصل على مديرها، بتتصل على هنا على هنا. ناس كتير ياما خلصنا لهم شغل في الموبايل كده، ان هو قاعد مع العميل فرن على المدير بتاعه. وانت ممكن تستغل السيلز بقى اللي هيبقى الشاطر، هو اللي بيحاول يستغل الظروف، يحاول يعني ايه، انا احتويت العميل. فطب بص الحته دي انا مش فاهمها، طب بص انا ممكن ايه، نجيب لك واحد كده اللي هو الايه البروف اللي فيها واللي هو تخصصه النقطه دي، على اساس بقى انها تخصص حاجه تانية وانا قاعد معاه. فهنديله رنه ونعرف. جاب الموضوع بلطافه وبشياكه، حتى لما انا فتحت الكلام ما اديتش فرصه للشخص اللي انا برن عليه ان هو يتكلم في حوار جانبي او كلام من ده، فاداني المعلومه على طول، فالعميل فهمها، فانا خلصت على طول الشغل وقمت مشيت. فهي دي النقطه، يعني محتاجه واحد يكون مرن في التعامل، مش حد عايز كل حاجه تجيله لحد عنده. التامين مش كده. لو انت شايف نفسك ان انت بتحب الطريق السهل، وان انت مش بتحب تطلع مجهود جامد علشان ان انت ربنا يكرمك بعدين، ما هو اللي هيشتغل في المجال ده مش هيشوف نفسه ان هو الشهر الجاي هيقبض كام، ده هيشوف نفسه في نهايه السنه عمل ايه. يعني هل احنا لما بنيجي نحسب مرتباتنا ما بنحسبهاش بالشهر، احنا بنحسبها بالسنه. بشوف دخلي السنوي كله كام مثلا، ايا كان الرقم اللي بيطلع. تمام. فبشوف مثلا بقسمه على 12 واشوف هل ده مرضي ليا. يعني برضو انت لازم تبقى انت فاهم، لان احنا ليه مش بنحسب المرتب بتاعنا شهر بشهر؟ لان في شهر ممكن يبقى حلو، ممكن يبقى احلى، ممكن يبقى وحش. فبالتالي بص، هو شهر بيشيل شهر. تمام. احنا ماشيينها كده. يعني ممكن في شهر ممكن تقبض فيه على فكره 20,000 و30,000. تمام. وفي شهر ممكن تقبض فيه 5، ممكن شهر تقبض 10، ممكن شهر تقبض 12 و15. فانت لما تيجي بتحسب في نهايه السنه على 12 شهر، فبيطلع لك المتوسط بتاع المرتب بتاعك. طيب كل شركه بقى طبعا بتحاسب الناس اللي عندها بنظام. في واحد على القسط، في واحد على الشغل نفسه، في مرتب كذا وبتاخد عموله كذا في المية، يعني اللي هي حاجه بسيطه كمان. في ناس بيخلوا المرتب هو الاقل، وده يعني ايه، ده اللي الناس كلها بتشتغل بيه الاغلب. يعني زي مثلا الشغل الانشورنس بانكينج، ده مش مش بيشتغل زي شغل انا راجل كوسيط مثلا، مسؤول تامين او الدور. تمام. هو اندور، فبالتالي بيقبض مرتب ثابت كذا، مثلا 3000 مثلا، وبياخد عموله بسيطه جدا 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 على الشغل اللي بيدخله. تمام. ولها حد اقصى على ما اظن، كمان لها حد اقصى ما بياخدش اكتر من كده. فبالتالي انا غيره، انا باخد مرتب اقل، بس في مقابل كده انا باخد عمولاتي كلها وحقي كله اول عن اخر، ما بسيبش جنيه منه. تمام. يبقى اذا انا كنت عشان كده كنت متقبل النقطه دي وعايزها لما انا كنت ببدا الشغل بتاعي. طيب في نقطه خلونا ندخل عليها، ابدا منين؟ تمام. طيب يعني ايه ابدا منين؟ يعني لما تحب ان انت تبدا في مجال التامين، طبعا في ناس بتشوف الاعلانات على مواقع التواصل، مثلا بيلاقوا بوست مثلا شركه تامين حكوميه، شركه تامين كذا في المكان الفلاني بمرتب كذا، في تامين صحي وتامين اجتماعي، الكلام ده طبعا ده بتشوفوه يعني. وبرضه لو انت عملت انترفيو قول لي في التعليقات، يعني قول لي مثلا حصل معاك ايه، خلي الناس تستفاد. طيب بتبدا منين يا ترى؟ ابدا الشغل بتاعي مع انهي شركه؟
في انهي كارير، في مثلا يعني انا ليا زميله معايا في شغلي، بدأت التأمين شغلها في التأمين، راحت الهيئة العامة للرقابة المالية وقدمت هناك وطلعت الرخصة، وبعد كده راحت اشتغلت في، شافت شركة التأمين القريبة منها، ما تعرفش شركة التأمين اللي هتشتغل فيها لسه كمان، ده هي بس بتشتغل في التأمين، وبعد كده شافت الفرع القريب ليها، وبعد كده جت واشتغلت ودفعت فلوس كتير، ضيعت وقت كتير، وسافرت وصرفت مصاريف رهيبة على حسابها، خدت دورة اللي هي الرخصة بتاعت الرقابة المالية، خدتها بنفسها. طب الصح عشان ما تضيعش وقتك، الصح ان انت بتشوف الفرع القريب ليك للشركة اللي انت خلاص يعني ايه، خلاص انا نويت اشتغل في الشركة دي، طبعا عملت عليها سيرش كتير وعرفت الدنيا فيها ايه، بعد كده انا قررت اشتغل فيها. بشوف الفرع القريب ليا مثلا، يعني مثلا كبنت مثلا بتشوف اقرب فرع ليها، كراجل بتشوف، مش لازم اقرب فرع على فكره، ودي نقطه يعني ايه، يا رب تفضلوا فاكرينها ان شاء الله لما تشتغلوا بعد 5 سنين 4 سنين كده، تفضلوا فاكرين الكلمه اللي انا هقولها دي. الفرع القريب ليك مش ميزه في شغلنا، انت لما بتخرج كتير وبتقابل ناس ده افضل ليك، فانت بتشوف لما تلاقي الفرع قريب ليك، يعني انت بتخرج تمشي دقيقتين اتنين، وعلى فكره دي نقطه بالنسبه لنا على المستوى الشخصي، انا رحت اقرب فرع ليا، كان ممكن اروح فرع ابعد منه حاجه بسيطه، يعني مش هيكلفني كتير يعني، ولا وقت ولا مجهود ولا اي حاجه. طيب بالتالي كنت هقابل عملاء اكتر، وكنت هعدي على مصالح اكتر، وكان هيتكعبل في سكتي ناس اكتر، عدد الجمهور المستهدف كان هيبقى اكتر. لكن المسافه القصيره انك طالع رايح الفرع وراجع من الفرع، ده مش حلوة قوي، يعني عند الناس اللي هي مقدرة قيمة الشغل بتاعنا مش حلوة قوي. طيب انا على الجانب الشخصي مثلا الصح هقوله لك بقى تعمل ايه. انت مثلا ايا كان الفرع اللي انت دخلت فيه، بتبدأ من الفرع هو اللي بناء عليه بيقعد معاك المدير بتاعك، بيستقبلك، بعد كده بتعمل معاه بتملى الابلكيشن الاول، يعرف مؤهلك ايه ويعرف نظامك ايه، وبعد كده ان هو بيبدا ان هو يلاحظ فيك ان انت مثلا مؤهل للشغلانه دي، فعشان ما يضيعش وقتك بيطلب منك البيانات بتاعتك، وبيطلب منك الاوراق بقى، عايز مثلا المؤهل بتاعك، وعايز صورة البطاقة، وعاوز مثلا الفيش بتاعك تعمله، وعايز كعب عمل، وعايز وهتطلع تقدم الورق بتاعك ده في الإدارة بتاعتك، وإن شاء الله يطلع لك كود بعدها على طول. وده الشغل الصح. بعدها بشهرين 3 4، بعد ما بيلاقوا ان انت شغلك تمام، آه، معذرة، بيبداوا ان هم يدوا لك الدوره اللي انا لسه بقول لك عليها من شويه، زميلتي راحت عملتها على حسابها، ووقت اكبر ومصاريف كتير وضيعت وقت كتير، راحت عملتها على حسابها في هيئه الرقابه الماليه في القريه الذكيه. فطبعا مش يعني حاجه رهيبه جدا ان حد يبدا كده، بدا السلم من فوق، انا ببداه من تحت، بعد كده بطلعه واحده واحده. طيب نفترض ان هي مثلا ما حبتش ان هي تكمل في الشغل، او لقت الوظيفه مش مناسباها، او المجال كله مش بتاعها، يبقى هي اذا خسرت ايه؟ خسرت اللي انا قلت عليه ده كله. طيب الصح ان انت بتبدا من الفرع، تشوف اقرب فرع ليك، حتى لو انت على فكره مش انت عايز تعرف بس عن الوظيفه، انت بتروح بس حتى لو انت مش هتكمل، بس اسمك عرفت الطريق الصح. بعد كده بيبداوا ان هم يدوا لك هيئه الرقابه الماليه بتدي لك، بتطلبك ان هي تعمل لك رخصه، فعلشان يبقى انت ايه، يبقى انت رخصه مزاوله مهنه، ودي بتتجدد تقريبا كل 3 سنين، كل 3 سنين بيجددوا لك، او كل 4 سنين بيجددوا لك الرخصه بتاعتك. تمام. بعد كده بتبدا ان انت تشتغل، وبتلاقي العجله بتاعتك بتدور، وبتلاقي الدنيا شغاله معاك تمام، وعميل بيسلم عميل، وعميل بيطلعك من عميل، فاهمني؟ بتلاقي بقى وبتقبض من العميل اللي بيدفع قسطه 500 جنيه، وفي العميل اللي بيدفع 300، وفي العميل اللي بيدفع 1000، وفي العميل بيدفع 10. تمام. فانت اشتغل وقول على الله، يعني ارمي الارزاق كلها والحمول على الله، وانت هتلاقي الدنيا كلها متفتحه لك ان شاء الله.
طب الكلام اللي انا كنت بقوله دلوقتي، طب الكلام بقى اللي انا كنت بقوله دلوقتي، يعني ان في ممكن ست بيت هي اللي عايزه تشتغل وعايزه تدور على شغل. فخلونا نشوف مثلا الاستاذه اللي بعتالي هنا، بتقول لي لو ينفع ان اخد من وقت حضرتك، انا متابعاك وعايز اخد رايك في حاجه علشان استفيد بخبرتك في مجال التامين. دلوقتي انا مترجمه تمام، في مجال التامين، في مترجمه، بس مفيش اي شغل، ولقيت فرصه التامين دي قدامي وقدمت في 4 شركات ايا كان هم ايه بقى، اتقابلت فيهم كلهم. تمام. هم مش هيقولوا لك لا. تمام. لو حسوا ان فيك بس القبول هيقبلوك على طول. آه الباقي بقى ده عليك انت. تمام. بتقول ان هي متزوجة وعندها بنتين 2، ودي بالنسبة لها مشكلة. تمام. دي بالنسبة لها مشكلة طبعا، علشان تضحي بأولادك وعلشان ان انت تضيعي وقتك ومصاريف وتكلفة، وممكن عايز مثلا اشتري لبس وعايز اعمل كذا، لازم ده كله يبقى انت دارساه كويس. طيب هل يكفي شغل التأمين ان اكفي مصاريفهم وكده واعيشهم في مستوى كويس؟ لاني حاولت اجرب اتكلم مع الناس في التأمين، الموضوع صعب، بس لو درست واشتغلت على نفسي هيبقى فيها فلوس كويس. واختار ايه من الشركات اللي انا يعني اللي هي اتقدمت لها، بس مش عارفه تختار ايه او تدخل المجال ده ولا لا. بتقول يعني ايه، انا اسفه كتير بس جد انا محتاره ومتوتره وخايفه. تمام. عشان ما اضيعش وقت في حاجه وما تنفعش عشان عندي التزامات. وشكرا. بص يا ست الكل، يعني الكلام اللي انا رديت عليها هو ده اللي انا اقوله لكم دلوقتي، ان هي تحاول تشتغل في الشركه الاقرب ليها. طيب علشان ما اضيعش وقتكم برضو، يعني انا صريح في التعامل، اقرب شركه ليك وهتلاقيها متواجده في اي مكان انت عايش فيه، شركه واحده بس، هي شركه مصر للتامين. الفروع بتاع انت بقى تشتغل في اللايف بقى، وده الافضل ليك في البدايه، واللي بيشتغل في اللايف بعد كده بيشتغل في اي حاجه لان اللايف اصعب. تمام. فاللي بيشتغل في اللايف افضل، يعني بيبقى معاك محفظتك التامينيه بعد كده والشركه دي لها مميزات هتقدر تعرفها بعد كده، هي مصر للتامين. هتشتغل في اللايف هتلاقي فرع مصر لتامينات الحياه قريب ليك، وده موجود في اي مركز وفي اي مدينه، اي منطقه في مصر كلها لازم تلاقي فيها فرع واتنين كمان. تمام. فدي اقرب حاجه ليك، والاختيار انا مش بجبرك عليه، دي بتاعتك، ولا انا بعمل اعلان ولا انا بعمل اي حاجه بس انا بسهل عليك ان ده اقرب حاجه هتلاقيها 100%. لو انت مش ساكن في مدينه مثلا كبيره، اللي هي لان اغلب الشركات ما بيبقاش عندها فروع في كل المراكز وفي كل المناطق وكده، فبيبقى اغلب يعني اعظم شركه بيكون عندها بتاع 20 فرع ما فيش 20 كمان، ممكن يبقى مثلا 10 فروع اللي هي اكبر شركه. لكن مصر للتامين في كل المراكز وكل المحافظات وكل المناطق كلها. تنزل اسكندريه هتلاقي في كل منطقه في اسكندريه فرع واتنين. تمام. هتنزل القاهره كل منطقه لازم تلاقي فيها، اي محافظه لازم تلاقي في المركز، لازم المركز نفسه تلاقي فيه فرع. فدور على الفرع القريب ليك في المكان اللي انت فيه، وانزل واعمل معاهم انترفيو وخليهم يستقبلوك كويس وروح لابس لبس كويس كده وقدم نفسك كويس، وان شاء الله بعدها ربنا هيكرم. وادرس الكلام اللي انا قلته لك ده كله. تمام. طيب بالنسبه لنقطه المرتب، برضه لو انت عايز تاكد عليها ارجع للحلقه اللي فاتت، برضه هسيب لك اللينك بتاعها في صندوق الوصف، يعني تحت الفيديو كده على طول هتلاقي الوصف بتاع الفيديو، اضغط عليه هي تنزل تحت هتلاقي ايه ال ال اللينك. في حاجه تاني، طبعا كل الناس ديت اتعرض عليها شغل، فمش عايز ان انا يعني ايه اضيع وقتكم تاني اكتر من كده. ارجو ان انا اكون قدمت لك النهارده استفاده. تمام. طلعت بيها. الكلام ده مش هتلاقيه عند اي حد. فطبعا القناه هنا زيتونة التأمين، اولا احنا مش بنسعى ان احنا نقدم الخدمه بس، لا، انا اهم حاجه عندي ان افيد الناس. ولو انا طبعا يعني الوقت اللي انا هضيعه ان اعمل فيديو ومنتجه وان ارفعه وكلام من ده ممكن يكون اكتر بكتير من ان انزل اشتغل. تمام. وتفكير وان احضر للحلقه والكلام ده كله. فانا ارجو ان يكون المعلومه وصلت لحضرتك.
لو انت بقى انا فدتك وقدمت لك استفادة، ارجو ان انت تعمل لنا اشتراك هنا على القناة، وتفعل كمان زر الجرس علشان يوصلك الحلقات اللي جاية ان شاء الله مننا. وقول لنا انت اشتغلت في شركة ايه، لو انت مثلا قدمت مثلا في شركة ولقيت اي مشاكل ممكن تقول لنا عليها، ممكن الحل يكون بسيط. قول لنا ايه المخاوف اللي بتقابلك، المخاوف اللي مقابلاك دلوقتي. كان معكم وجدي داوود، اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله، مع الف سلامة.